رحلت وقلبي خفقة متوسلة، والليل لم يأبه فأطفأ مشعله. الله، ناديت ملهوفا وملء جوانحي شوق يصارع ما بعيني من وله، السلام. وأصخت يغمرني الظلام ولم يكن إلا عواء الريح بت أصيخ له. فرجعت منكسرا أكفكف عبرتي والحزن يغرس في فؤادي من جلا، والذكريات تريق صمتي واصطفاق الفقد ينثرني شظايا أسئلة. من لي سواك؟ فهل ستأتينا الغداة؟ مشاعري تقف الغداة مؤملة. الله أكبر. نعم. ولم التأخر؟ أين أنت الآن؟ حان الوعد أم كل الوعود مؤجلة؟ الله أكبر. أمي حنانك روض عمري أقفرت فيه الحياة، وليس غيرك من هلا. الله أكبر. تلك البقايا كم بها من قصة ما بين مجملة وبين مفصلة. لا ترحلي، ما زلت أركض، إنما كل الدروب إليك باتت مقفلة. الله أكبر. لاحت طيوفك فانتفضت مهرولا، لا شيء للمشتاق غير الهرولة. ذكراك ما تنفك عني، وجهها نور ومعزف صوتها ما أجمله. عيسى حبيبي، أي لحن رق حتى لم يدع في مهجتي ما بلله. الله أكبر. يا سلام. من لي سواك؟ فقدت أعظم نعمة منذ افتقدت صلاتك المتبتلة. الله أكبر. فالبدر أنت إذا دجى ليلي، وإن صبحي أطل فأنت شمس مرسلة. أمي وترتجف الحروف على فمي، فمتى تحط على يديك مقبلة؟ الله أكبر. يا سلام. عام مضى في إثر عام تعصر الآهات في ثغر انتظاري حنظلة. الله. خلفي وقدامي صحارى شقوتي تمتد، تذرعها خطايا المثقلة، وكأنني في لجة والموج مسعور فآخره يعاضد أوله. وإذا سمعت مناديا أمي قصصت بحسرتي وسكبت دمعي حوقلة، وإذا رأيت البر فيه عضضت من ندم يدي لم أبق فيها أنملة. أمي وكم رددتها متلذذا، واليوم في شفتي تبيت معطلة. لا ترحلي، هل تسمعين؟ كأنني وحدي شعور فاق أن أتحمله. منذ ارتحلت ومهجتي مكلومة فقدا، وعيني ما تزال مبللة. أنساك كيف وكل ما حولي له ذكرى بوهاج الشعور مكللة. ورحلت فارتحلت نوارس بهجتي، وبقيت أركض ليس ثمة بوصلة. إن كان آلمني الرحيل فإنني راض بأنك نلت أعلى منزلة. والقلب رغم توقد الأشواق لم يترك دعاء صالحا ما رتله، فتشت عنك وأنت في قلبي
شذا زاك وسنبلة تعانق سنبلة.